بن هاشم ايتمنى راه كيسحب لهم الوداد هي زمامرة ولا المحمدية ولا اسفي، تيقول الوداد الامه. donc الغضب ديال الجماهير الوداديه، الوداديه كتقول المدرب ضعيف خاصو يمشي. الموسم مازال ما بداش وبدات الحملة على المدرب ديال فريق الوداد البيضاوي. الاخوان شنو بالكم في هذه الهضرة هذه؟ الوداد تاريخيا ما كانتش كتجيب الكم، كتجيب الكيف. عرفتي شنو هو الكيف؟ انا نجيب اربعة ويكون فيهم تبارك الله la qualité joueurs ولا gamme طالعه ديال هذا غيقضيو الغرض. انا ما نجيبش انا اكثر من 8 ولا 10 الاجانب، بزاف على الوداد. نقولوا كل امانه، اختيارات ديال مكامن الخصاص، نشوف les points forts عندي. خصني attaquant مزيان نقلب عليه، خاصني واحد milieu terrain offensif مزيان نقلب عليه، خاصني مدافع مازال عندنا ناقص نجيبو مزيان. ولكن باش غنبدا نجيب وغنلقى لاعبين اليوم بالقيمة التقنية تقريبا متقاربين او لا اقل مستوى، هذا ما نقبلوش انا في الوداد. هذا هو اليوم العلامة الاستفهام اللي مطروحة. انا part مع احتراماتي لهذا اللاعب، مع احتراماتي، ماشي هذا الخطا اليوم. donc راه في كاس العالم ما دار والو، لا ما دار والو، لا لا خلينا نناقش معاه، كل واحد نعطيك. لا لا لا، ندوي معاك بصراحة. الطريقة ديال اللاعب ديال بارت دفاعية، فيريرا كاين، فيريرا المقومات البرازيليه كاين. غنقولها لك بكل امانه، حيت نهار لعب ولاعب انا مازال الثنائية نقدر دابا، رغم انه باقي ما شادش la forme. اللاعب السابق الحالي اللي عاود رجع للوداد، مدافع اللي لعب مقابله ابو الفتح، ولا ابو الفتح، نقدر نبدا نقلب على الثنائية ديال فيريرا ابو الفتح دابا. ابو الفتح بان لك مزيان؟ شوف باقي ماشي الجاهزيه ديالو. انا نقول لكم الامانة، نقدر نبدا نقلب على هذا، لان اليوم انا باقي هناك خلل على المستوى الدفاعي. اليوم هناك خلل، نقولوا نكررها، تاع المستوى الاظهرة ديال الوداد. راه القيمة ديال الاظهرة اللي كانت الوداد تاريخيا دائما كيكونوا واحد عمود فقري تما في الوداد على المستوى لا الدفاعي الهجومي. ما بقاش كيشتغلوا بحال حسن ابراهيمي، تحية له، اللي كانت تبارك الله دفاعيا، لا بدر القادوري، لا صابر، لا فلاح، لا لاعب تبارك الله نقولوها عطية الله ولا العملود. نقول كل امانه، اللاعبين هادو اللي كانوا كيبان لك قيمة مضافة على مستوى الاظهرة. باقي عندنا كل مرة تغيير، نشوفوا هذا، نجربوا هذا، نديروا هذا، نديروا هذا. مشكل اليوم الملاحظة اللي شفت، واش بزاف اللاعبين اليوم في الوسط، دخل هذا دخل هذا، كيبان لك تبارك الله عندنا جيش ديال اللاعبين. ولكن واش الامكان الله يرحمك les qualités؟ نقولوا شكون هما الناس اللي جاوا للوداد.